السلام عليكم اخواتي، رمضان مبارك سعيد بالصحة والسلامة وباش كتمناو ان شاء الله الله يجعله شهر المغفرة. اليوم ان شاء الله غنشوفوا هاد الطرز التركي، بقاو مع la vidéo. بسم الله. هنا كيف ما كتشوفوني هنا غادي نبدا نحسب. هنا راه رتقت الخيط درتو في هذيك العوينة اللي كتكون لينا في البريم، الخيط على الحرير مبروم على 3 ديال الشعرات، وغادي نحسب 24 مربع. 24 مربع باش هاك 24 كتعطيني 5 سنتيم في الكانفا، 5 يعني اللي بغات تخدم بلا كانفا راه 5 سنتيم. صافي البنات، غادي نخدم معكم هكا باش نوريكم هاد V هادي كي كتكون. بقاو مع la vidéo. كيف ما كتشوفوا دخلت هنايا حسبت 24 مربع ودخلت هنا. شنو كان انا البنات كنبقى نقص هنا كيف ما قلت لكم، هنا تنقص، هنا عندي جوج خيوط هنا واحد، يعني 3 الخيوط، هما 3 الخيوط. غنجي هنا عاوتاني من هنا، هانتوما هنايا راه كاينين جوج خيوط لاصقين على بعضياتهم، وهنايا جوج، غنفرق هاد الجوج هادو، يعني 3 الخيوط، 3 الخيوط باش كندوز. هنا عاوتاني غادي نجي نخلي هادوك وغادي نهبط هنا بحال هكا، قبلتها نيشان. ماشي غادي نجي عاوتاني نخرج من هنا البنات، لا، خرجوا من خيط جوج خيوط ونص هانتوما هنا من كلا الجهتين. تيبقى ليا من هنايا جوج خيوط ونص، ومن هنايا ومن الفوق عاوتاني ها هما جوج خيوط ونص، يعني 3 الخيوط. هانتوما هكذا غادي نجي لهنا عاوتاني نخلي نفس الشيء هكايا 3، وغادي نمشي هكذا في نفس السطر عاوتاني نخرج هاد جوج، غادي نعاود ندير نفس العملية. ها 3 تكونات هنايا عاوتاني نفس العملية، ها 4 عاوتاني نفس الشيء، ها 5، 1 2 3 4 5، باقي لي 6 و7. ها 6، و هنا غادي يبقاو ليا غير ديال وحده غادي تجي صغيرة بحال هكذا، ها 7. كيف ما كتشوفوا انا وريتكم الطريقة باش كندير، باش كنشكل هذيك ال V في الاخر ديال الخدمة ديالي هكذا. الا بغيتها تجيني بحال هذا الشكل هذا، رجعت للجهة الاخرى. هانتوما ما درتش سميتو، راه ما حسيتش بها، رجعت automatiquement لهنا ما حسيتش بها سميتو، ولكن ماشي مشكل. ولكن من الاحسن البنات بهذه الطريقة تيضيع الخيط. هاد الطريقة هي اللي حسن، يعني تدخلي لي، تخرجي لي برا من هنا وتعاودي تدخليها هنايا وعاد ترديها قبالتها هنا. صافي غادي نشد هاد الخيط هذا ونعقدو هنايا بحال هاد الشكل هذا. صافي ونخليه. غادي نجيب خيط اخر هنا هاد البلاصة هادي، وغادي ندخلو هنايا في هاد العوينة اللي تكونات، وغادي 3. صافي على هاد الشكل هذا. عاوتاني هنايا نفس الشيء، قبلتها نيشان وغادي نخدم. غادي نجي لهنا وغادي ندير على هاد الشكل هذا. صافي وغادي نبدا نخدم، نعمر هادي. هنا البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا الخيط كندوزو واحد الجهة، الا درت واحد الجهة من الفوق الجهة الاخرى تندخل من تحت الخيط هكذا على هاد الطريقة هادي كتشوفوا في الفيديو. كنديرها شي 5 ولا 6 ديال المرات. المهم انا كنخدم ب5، الاغلبية كنخدم ب5 باش ما تجينيش مزحمه بزاف. وحاولوا ما تزيروش يديكم، حيت الا زيرتوا غادي غيتكمش لكم الثوب مع الطرزه. خاصكم تخدموا ويديكم مرخوفه، يعني ترخفوا داك الخيط في سميتو، هذا داك الخيط باش تخدموا الصم ترخف على هذوك الخيوط بحال كتجوا عليهم. صافي هانتوما شفتوا راه جبدت شوية وعاودت قاديت. صافي غتمشيو على هاد الطريقة هادي حتى تعمروا 8 ديال. 8 ديال المربعات بالصم، تعمروا بحال هكاك حتى توصلوا ل8 وعاد الدورو. هانتوما هنا حيت كتبغيو تنقزوا للجهة الاخرى، يعني الا كنتو فوق من هذاك الخيط التحتاني الخيط اللي قبالته غادي تدوزو من التحت. هانتوما هنا راه حسبت كاينين 5 ديال المرات طلعت وهبطت ما بين هذوك الخيوط صافي. وغادي نخدم دابا. هانتوما دزت من تحت هذاك الخيط ماشي من فوقه هكا باش ما يجيش مدبوس، يعني غادي يجي بحال نجيتو على هذاك الخيط صافي. وغتمشيو على هاد الطريقة هادي، يعني فوق ما غتساليو دوك 5 ديال الضريبات غادي تطلعوا الخيط اللي فوقه هكذا على هاد الشكل. راه واضح على ما اظن صافي. وغتمشيو على هاد الطريقة هادي. هنا البنات كيف ما كتشوفوا وصلت ل8 ديال المربعات لتحت في هذاك المعين، وهنا طلعت ب15. علاش كنخدم 15؟ يعني بحال كنخدم النص، كنخدم 15 يعني حيت جاييني في نفس السطر، يعني كل ضلع خاص يكونوا فيه 8 ديال المربعات، يعني وفي الثامنة ديك الثامنة كتشرك ما بين المعين الاول والمعين الثاني، ما بين الكوزه الاولى والكوزه الثانية، يعني كندخلوا فيها. المهم دابا غنوريكم الطريقة. هنا عاوتاني جيت للجهة المقابلة وغادي نخدم هاد الطريقة هادي. غادي نخدم الصم على هاد الشكل. البنات بالنسبة للصم راه مبروم على 3 ديال الشعرات، وهذا باش ما يتخبل لكمش داك شوية داك الطريف اللي تيبقى اصلا تيشيط لينا كنقطعوه سميتو كنقطعوه في الاخر ديال الخدمة. ما تشمعوش الصم كامل، شمعوا غير داك الطريف الفوقاني اللي سميتو باش ما يبقاش يتخبل. هذاك الطريف اصلا البلاصة اللي قاستها الشمع ما ديروهاش ما تخدموش بها، غتقطعوها غير هكا. داك الشمع تيسد داك التشنتيف، ما غاديش يتشنتف لكم وصافي على هاد الطريقة هادي. المهم هاني دابا جيت لهذيك الجهة اللي قبلتها. لتحت عندي غا مربعه وحده بالصم، والفوق غادي تشوفوا هاد الطريقة هادي صافي. غنبقى غادا خدامه هكا حتى نوصل تنكمل هذا سميتو، غنكمل 8 ديال المربعات من الجهة المقابلة صافي. حيت كتكون لنا هادي كندورو على هاد الشكل في هاد الخويات هادو اللي تكونوا لينا، تندورو و كنرجعوا لهنا الشكل هذا. ها هو نكحزو هادو على هاد الشكل. مازال غنخدمو غادي يتكونوا لينا هادو صافي. دابا غادي نمشيو هكا حتى نوصل لهنايا للثامنه، وغادي نوريها لكم وندوز حتى نوصل لهنا عاوتاني وغادي ندور صافي. هانتوما هنا من بعد ما خدمت 7 ديال المربعات ديال الصم. هانتوما ديما عاودوا تاكدوا من الحساب ديما في هاد الطرز هذا، حيت تكونوا كديروا هاد الكوزات هادو ولا دوك المثلثات، تاكدوا من الحساب. حيت البنات الا زقلتو غير وحده راه غيمشي لكم الحساب كامل. هنا عاوتاني هانتوما ها هي الثامنة اللي قلت لكم كتشرك بيناتهم. داكشي علاش كنديروا 15 ماشي 16 المربع، تنديروا 15 حيت الثامنة كنشركوها، يعني كيشركوها هادوك الكوزات مع بعضياتهم صافي. وغادي نكمل دابا، غنكمل الطريق ديالي يعني بهذيك الطريقة هكا، غنكمل حتى نوصل لهذه المربع رقم 15 من هاد الجهة، ولا نقولوا رقم 8، حيت دابا هو النصف ديال الكوزه بدا كيبان، والكوزه الاولى راها تكونات صافي. حتى كنخدم هاد الكوزات هادو كاملين بالصم، وعاوتاني نرجع معكم ان شاء الله في شي فيديو نكملوا العمارة ديالهم.